السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ شو أخباركم؟ شعلونكم؟ عساكم طيبين. اليوم راح نلعب هذه اللعبة. راح لكم بلوك ولازم تسوون كلها أصلا منها صورت لكم نسيت أقول معكم تلفزيون. هذا راح نشتري دمبلون. أنا سميت دمبلون. أبي هذا الدمبلون. بعض الأحيان يطلع 3 مش 1. فبتدرب وبجي لكم. شوفوا بعد ظهر بكم ضل 5. اوكي بروح اتدرب وارجع لكم. اوكي رجعت لكم بعد ما وصلت مليون. إذا راح نوصل أهلي سامحوني. Diamond! Bye, Kostakis. Bambini Crostini.
Strawberry Flamingelli. Glorbo fruttodrillo. السلامة. أتوقع هذا أكثر فيديو من المقاطع الطويلة. بس مسامة توتا أوت.